هذه أشيائي، نسيتني في السفح عاما، ربما صلبت طلاوة روحي قرب البنفسج، ربما فرسي الجميلة شاخت، طرقاتها طويت على أيامي وعضها فك التشوق للرحيل، وهذه أشيائي. جبل المتاعب يرتدي شجري، مرافئ عودتي ويهشم الوعد القديم، أنا الوحيد على الشواطئ مستقيما، مثل شمس الظهيرة أشتري الأفق بروحي، كلما نضب النهار وأنتهي، وهذه أشيائي. بنت المساء تلفني، وكما السحابة أمتطي شغفي البريئة، وأنحني قرب البحيرة طامحا على المياه، تعيرني حركية التكوين، عجرفة التبخر والتسامي وانتظامي في شقوق الأرض كي لا ينهمي وجع الفصول على عظامي، هذه أشيائي. وعلى الجدار مشانق الحدق المسافر، كلما نبت البنفسج طوقتني بالغبار خيولها، تلك العمائر بالزجاج تشق روحي، بالصلابة تثقب الحلم اللذيذ، وبالمداخن تمضغ الأنثى ولادة ولادة، جراؤها تطل في المدى معاول للردى، وكلما يحلق الدوري توقفه الشواخص، ياقة للموت أخرى للبراويز الحقيرة، والتجفي يا سواقي، والتجفي يا سواقي.